هنعمل النهاردة حلا بارد لذيذ وخفيف وسهل جدا جدا، بدون كريمة، بدون بيض، بدون مكونات غريبة، وكلها مكونات موجودة في البيت وبسيطة جدا. اسمه حلا الزبادي او حلا القهوة، لان هو دايما بيتاكل مع القهوة. ألذ واخف بكتير جدا من التشيز كيك. لعشاق الحلويات الكريمية والعشاق التشيز كيك والحلويات الباردة، الحلا ده هو من نفس سلسلة التشيز كيك والتراميسو، يعني نعتبر ان هو التالت بتاعهم، ولكن هو اخف بكتير جدا واقتصادي كمان، متاخدش وقت في العمايل، بتعمل في 10 دقايق. حاجة كده لذيذة جدا مع الشاي او مع القهوة، قطعتين منه كده مع كوباية القهوة، وتنسوا كل مشاكل اليوم وتروقوا دماغكم. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مرة تشوفوني، انا اسمي نادية، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. في الوصفة دي انا هستخدم كوباية الزبادي العادية الصغيرة اللي هي 170 جرام زبادي جهينة او اي نوع زبادي، وهعاير كمان بفنجان القهوة علشان اسهل على جميع الناس، ولكن هقول لكم كمان بالكوب المعياري وبالجرامات. تحت الفيديو هتلاقوا مكتوب كل حاجة. اول حاجه من مكونات طبقه البسكوت، هنحتاج باكو من البسكوت، اي نوع بسكوت عندكم متوفر ينفع، ولكن يفضل ما يكونش فيه زبده او دهون كتير. هنحتاج من 150 ل 200 جرام من البسكوت على حسب رغبتكم في سمك طبقه البسكوت. يعني لو انتوا حابين ان طبقه البسكوت تبقى سميكه خلوها 200 جرام، لو حابينها تبقى معتدله يبقى 150 جرام. حطيت البسكوت في كيس وضربت عليه كده بالنشابه عشان خاطر يفتفته، وبعد كده حطيته في طبق وهحط عليه 4 معالق كبيرة من الزبدة السايحة او الزبدة الدايبة. لو انتم مش عايزين تحطوا زبدة خالص، على فكرة ممكن تحطوا مية، ولكن الزبدة بتدي نكهة حلوة برضو. هبتدي ان انا اخلط الزبدة مع البسكوت كده اراقب القوام بتاع البسكوت. انا عاوزاه يبقى عامل زي الرمل المبلول، وامسكه في ايدي الاقيه يعني بيمسك نفسه. لو لقيته لسه مفرفت ولسه سايب كده من بعضه، هزود بقى بعد كده شويه ميه خفيفه قوي. يعني انا زودت تقريبا اقل من ربع فنجان قهوه من الميه. ممكن تزودوا الميه بالمعلقه، معلقه كده، وبعد كده تراقبوا البسكوت. بصوا هتلاقوه بيمسك نفسه وفي نفس الوقت مش مبلول خالص. فناخد بالنا ان احنا ما نزودش كميه الميه قوي، يعني نحط معلقتين كده بالراحه، او نخلي كل الكميه زبده بقى. بس انا حبيت ان انا اقلل الزبده عشان خاطر اخليه خفيف شويه. ممكن بقى تستخدموا صواني البايركس العاديه، دي طريقه التقديم التقليديه جدا للحلا ده. وممكن تستخدموا صينيه التشيز كيك، يعني تعملوها زي التشيز كيك كده بالظبط وتقطعوها مثلثات، ولكن انا بحط في صينيه البايركس دي وبقطعه ليه مربعات صغيره زي اللي شفتها في اول الفيديو، بيبقى شكله جميل وبيبقى طعمه جميل، وده الشكل التقليدي. وهو لما بيبقى قطعه صغننه كده بيبقى حلو جدا. ضغطت على البسكوت كده بالبنش سكريبر بتاعي، وبعد كده هدخل البسكوت على فرن مسخن مسبقا على درجه حراره 180 في نص الفرن على الشبكه لمده 10 دقائق فقط، على ما نجهز الطبقه الكريميه اللي في النص او طبقه الزبادي. هنحتاج 4 علب من الزبادي، اللي هي العلب اللي هي 170 جرام. طبعا انا عندي هنا في امريكا مفيش علب زبادي ساده، كلها بتبقى فيها فليفرز، يعني بفراوله بموز، فانا كان عندي علبه اوريدي موجوده هعاير بيها. يعني هنحتاج 4 علب زبادي من العلبه الصغننه دي. ممكن كمان لو حابين تقللوا الطبقه الكريميه تخلوهم 3 علب من الزبادي، يعني لو حسيتوا ان سمكها عالي او عايزين تخلوا سمكها قليل شويه، ممكن تقللوا وتخلوها 3 علب من الزبادي. وبعد كده حطيت عليهم فنجانين من السكر. فنجانين السكر دولت بما يعادل كوبايه معياريه ناقص معلقتين كبار من السكر، او بما يعادل 180 جرام من السكر. وهنحتاج كمان 4 فناجين من القهوه من الحليب البودره. لو انتم برضو حاسين ان الزبادي كتير تقللوا السكر وتقللوا الحليب البودره. ال4 فناجين دول بما يعادل كوبايتين معياريتين من الحليب البودره، اللي هو بما يعادل 200 جرام. ممكن كمان على فكره الحليب البودره يقل عن كده شويه، يعني ممكن تخلوهم 3 فناجين او بما يعادل كوبايه ونص من الحليب البودره. مش لازم يبقى كتير قوي، بس هو بيدي طعم حلو جدا للوصفه، بيخليها فعلا طعمها احلى من التشيز كيك بكتير. وبعد كده هنحط كل المكونات دهيت في الخلاط او في الفود بروسيسور، وهنضربهم ضربه محترمه كده علشان السكر يدوب كويس مع كل المكونات. اهم حاجه ان الخليط ده يبقى خليط كريمي. وبعد كده حطيته على البسكوت، وهدخل الطبقه دي برضو الفرن لمده 10 دقائق على نفس درجه الحراره، والفرن برضو لسه سخن زي ما هو. وبعد كده ممكن اولع عليها الشوايه دقيقتين كمان، المهم انها هتتماسك على طول.
طبعا انا طلعتها من الفرن، سبتها بس 10 دقايق او ربع ساعه كده علشان اقدر امسكها بايدي. شايفين متماسكه ومش سايبه خالص بعد ما طلعناها من الفرن. انا بسيبها تهدى شويه علشان طبقه الكراميل اللي فوق دي لو طبقه الزبادي طريه ممكن ان هي تخرمها يعني وتبهدلها. هنحتاج باكو كريم كراميل واحد فقط. العبوه دي مكتوب عليها ان هي بتحتاج كوبايتين من الحليب، فانا هحتاج كوبايتين من الميه، مش هحط حليب. وهنحتاج معلقه كبيره من النسكافيه او اي قهوه سريعه الذوبان. يعني مش القهوه العربي، القهوه العربي بيكون طعمها حاد شويه في الوصفه، انما النسكافيه او القهوه سريعه الذوبان بتبقى طعمها معتدل. ومع ذلك لو حابين تحطوا قهوه عربي براحتكم. حطيت كوبايتين الميه في كسرولة وحطيت عليهم العبوه بتاعه الكريم كراميل ومعلقه كبيره من النسكافيه، وعلى النار بقى هنقلب المكونات دي لحد لما تدوب خالص. واهم حاجه انه الخليط ده ما يغليش كتير، هي غلوه واحده فقط. وانس ان هو يبتدي يغلي كده بنشيله من على النار على طول ونحطه على طبقه الزبادي بتاعتنا. طبعا طبقه الزبادي انا سبتها تقريبا 20 دقيقه بعد ما طلعت من الفرن، فكانت تقريبا بارده ومتماسكه وفي مصفى، وتحتيها معلقه او سباتولا علشان الخليط ده ما ينزلش على الطبقه الكريميه وزي ما قلت يعني يخرمها او يعني يبهدلها والوصفه تتبهدل مننا، يعني يبقى شكل الطبقه اللي فوق دي مش بتلمع كده ومش حلوه. فناخد بالنا بالراحه خالص ونحط كده بمصفى. دي طبعا هتمنع التكتلات، والمعلقه هتمنع ان السائل السخن ده ينزل كله مره واحده في مكان محدد ويعمل ثقب او خرم فيها، لانه طبعا لو حصل فيها خرم الزبادي هيطلع بره ويعوم بقى على الوش وهيبقى شكله مش حلو خالص. فناخد بالنا من الموضوع ده جدا. سيبوا الزبادي يرتاح او يهدى 20 دقيقه وبعد كده حطوا عليه طبقه الكراميل او الكريم كراميل. وبعد كده بخشبه كده، يعني كان في شويه فقاعات دي عشان بس ما يبقاش شكلها وحش، بقضي عليها كده بالخشبه وهسيب الخليط بس يهدى يعني ربع ساعه. وبعد كده هدخله التلاجة لمدة بقى من ساعتين لحد يوم كامل، يعني اقل حاجة ساعة ونص او ساعتين، وممكن كمان تقعد يوم كامل. انا عن نفسي سبتها يوم كامل، انا دخلت نمت وصحيت تاني يوم قطعتها. بس هي عموما بتمسك نفسها على طول، ما بتاخدش وقت. وبسكينه حاميه، السكينه دي انا عديتها على الميه السخنه وبعد كده مسحتها بالمنديل كده وهقطع. واهم حاجه الطبقه اللي تحت البسكوت تضغطوا عليها كويس عشان تتقطع حلو، لانه لما تدخل التلاجة الطبقه اللي تحت دي بتكون محجره شويه. اهم حاجه ما تكونوش مزودين الزبده في البسكوت علشان ما يبقاش صعب التقطيع في الاخر، لانه هيمتص من سوائل الزبادي وسوائل اللي تحط عليه. شايفين شكلها عامل ازاي؟ انا قطعتها مربعات صغننه كده على قد 2 سنتي في 2 سنتي كده، بيبقى شكلها حلو جدا. يا دوبك كل واحد ياخد له 2 3 كده كام فنجان قهوه، ويعني طعمها حلو قوي قوي ومرضيه جدا، وفعلا يعني ألذ من التشيز كيك. يعني انا عن نفسي بحبها جدا، انا خفيفه. التشيز كيك بتبقى شويه تقيله، الجبنه والزبده كتير والبيض والحاجات كتير في التشيز كيك بتتعب برضو، ولكن دي خفيفه من غير لا كريمه ولا بيض ولا اي مكونات خزعبليه كلها مكونات موجوده في البيت واقتصاديه وسهله جدا، وكمان شكلها شيك وفي التقديم حلوه. الطبقه اللي فوق دي لو التزمتوا بالتعليمات اللي انا قلتها هتلاقوا ان الطبقه اللي فوق دي بتلمع وشكلها عامل زي المرايه زي الفيديو كده بالظبط. وبس كده، اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تجربوا الوصفه وتقولوا لي رايكم فيها، واشوفكم ان شاء الله المره الجايه فيديو جديد.